أنا رحت مدينة سانت كاترين في شهر 7 اللي فات تبع بروجرام اسمه نور. معظم اللي معايا كانوا سيدز، قعدنا 8 أيام هناك وأنا بجد اتبسطت. هو educational program، فكنا بنعمل readings كل يوم لمدة ساعة أو ساعتين. خدنا البوكلت ده فيه articles عن هدف التعليم، اللي بنعمله اللي بنتعلمه في المدارس. وكنا بعد ما بنعمل الريدنجز دي بندسكس يعني الحاجات اللي لقيناها، بنشوف آراء الناس ايه على اللي كان مكتوب. كنا بنطلع هايكس وبجد بنقعد بالساعات نمشي وبنطلع جبال وكده. انا اصلا كنت بحب انطلق لوحدي كده، افضل اطلع جبال وانط واتسلق وكده. كنا كمان بنتعلم على النباتات اللي بنلاقيها في الجبال وفايدتها ايه وبتعمل ايه. معظم الاوقات كنا احنا اللي بنعمل الاكل او بنساعد البدو وهما بيعملوا لنا الاكل. رحنا مكان اسمه السيكريت جاردن في مرة، مكانش فيه ولا شبكة ولا كهرباء. قعدنا يومين من غير ولا شبكة ولا كهرباء. لما رحنا هناك قعدنا بالليل وصحينا بالليل، يعني احنا نمنا في النص، صحينا بالليل وعلى الساعة 1 كده وابتدينا نروح على على جبل عباس. وصلنا هناك على 4 كده. احنا بجد الطريق واحنا رايحين هناك كنا بنقف كده كل شوية، يعني الدنيا ضلمة تماما، احنا كنا بنقف كده كل شوية وبنبص على النجوم. كانت يعني منظر روعة يعني بجد ما شاء الله. ولما طلعنا كمان الجبل، رحنا يعني طلعنا على الشروق، فكان برضو المنظر ده كان بجد يعني من احلى الاوقات اللي قضيتها هناك. احلى حاجة في اليوم ده كمان ان كان يوم عيد ميلادي لما طلعت جبل عباس. 1 2 3 عباس. لقينا بوكس فوق في ناس في ورق والناس كاتبة حاجات، فانا رحت جايب ورقة وكاتب عمر حسام، كتبت التاريخ، رحت كاتب النهارده عيد ميلادي. وقعدنا هناك لغايه ما الشمس طلعت بشويه. بعد كده نزلنا رحنا جاردن تاني كده برضو بعيد. قعدنا هناك وشفنا اللبه بتتعمل ازاي. كان ده عيش تقريبا بيبقى تحت الرمله كده، كان لذيذ يعني. جابولي دي في عيد ميلادي اللي هي بيلبسوها، بس انا مش فاكر كانت بتتلبس ازاي تقريبا. كانت كده ولا استنى نسيت تقريبا كده. عارف، لا مش حاسسها عليا الصراحة. ماشي. لقينا شجرتين توت واحنا بنتنقل من جاردن لجاردن، وكنا عاملين نتسلق وعاملين نلحوس نفسنا وننقط، بس كان حلو جدا التوت. اصلا واحنا في الطريق كنا بنلاقي اشجار كتير فيها نباتات ممكن ناكلها على طول. كان تفاح وعنب وتين. في اليوم ده انا لما كنا في اخر جاردن نمت على الهيل كده، يعني حطيت السليبنج باج ونمت. بس انا يعني كانت نومة مرعبة، يعني انا كنت نايم في الضلمة تماما، مفيش حد جنبي على الناحية دي، ونايم على ناحية كده وكان في طوب في ظهري مضايقاني. كنت مغطي نفسي كده، حاطط مخدة فوق عشان كمان مفيش حاجة تدخلي. كنا عمالين نسمع صوت حمير وعمال صدى الصوت في الجبال، وكان يعني انا بجد كنت مرعوب.
احلى حاجة كمان ان احنا كنا بنعمل ريفلكشنز كل يوم، عملنا ايه في اليوم ده واستفدنا ايه. كنا كمان بسيوني بيخلينا نعمل موبيليتي سيشنز وكابويرا، كان دي تقريبا برازيليان مارشال ارتس كده، بنفضل نعمل حركات على الارض وحاجات. كان بيجهزنا يعني الهايكس اللي احنا بنطلعها. جابوا لي تورته في اليوم اللي بعديها عشان عيد ميلادي. اخر يوم بقى ده يعني كان يوم يعني انا صحيت برجع، فانا ما اكلتش فكنت تعبان. بس المفاجأة ان واحنا راجعين فاجئونا بان احنا رحنا على نويبع، ما رحناش على القاهرة. ونزلنا البحر. احنا يعني ما شفناش ميه من ساعة عمالين نتحايل عليهم اصلا نروح دهب او نروح اي بحر او ميه ننزله عشان جبنا مايوهات. فاجئونا ان احنا رحنا قعدنا هناك، اتغدينا ونزلنا الميه. بعد كده رجعنا على القاهرة. انا يعني بجد وحشني كل حاجة، يعني مغامراتنا للسوبر ماركت وحكاوينا كل يوم بالليل، والناموس اللي عايش في ودنا، وبجد التشيلينج ميوزك كده واحنا قاعدين بالروقان اللي احنا كنا دايما فيه. انا بجد من السفرية دي عرفت قد ايه مصر جميلة. انا عارف ان في لسه اماكن كتير جدا ما رحتهاش في مصر اجمل بكتير، بس بجد هناك يعني المناظر كانت جميلة جدا. ومع البدو كمان، يعني انا اتعلمت كتير من البدو ازاي بيعيشوا، ازاي بيعملوا حاجات كتير. بس بجد انا اتبسطت وعايز اشكر بجد، شكرا لبسيوني والمونيكا والكل اللي كانوا معايا، ان هم يعني كانت سفرية حلوة، ويعني انا بجد اتبسطت. شكرا. وبرضه اتعلمت قد ايه احاول كمان اتصل بروحي وجسدي، يعني ازاي اكونكت ذم كده. وأهمية الحركة، يعني احنا كبني ادمين برضو يعني لازم نتحرك. مش عارف اقول ايه.